كيسمسروا في هذه الامتحانات السيد الرئيس. بل اكثر من هذا، انتقال من ولا الامتحان اللي كيخص échelle 10 باش ينتقل ل échelle 11 وصل 7 مليون السيد الرئيس. السيدة الرئيسه، مؤخرا تم اجتياز جوج ديال الامتحانات ديال الكفاءة المهنيه. نحن نعلم جميعا ان الامتحانات ديال الكفاءة المهنية واحد الفرصة للموظفين فين يبرزوا الكفاءات ديالهم وممكن يترقوا، لكن للاسف السيدة الرئيسة ان هناك من داخل هذا المجلس، اخص بالذكر في الموظفين ديال هذا المجلس، ومنهم من هو حاضر معنا في هذه القاعه، كيسمسروا في هذه الامتحانات السيد الرئيس. بل اكثر من هذا، انتقال من ولا الامتحان اللي كيخص échelle 10 باش ينتقل ل échelle 11 وصل 7 مليون السيد.